اليوم هو النهار 25 من بعد ما قطعت les réseaux sociaux. الحمد لله داكشي غادي مزيان. حاليا نقدر نقول لكم بلي 100% ما بقاش عندي كاع حتى شي اهتمام بانستغرام ولا بفيسبوك ولا المهم بال reels. تحسنت بواحد الطريقة اللي واعرة صراحه، الحمد لله. واليوم هو النهار العاشر من بعد ما قررت انني نحبس حتى يوتيوب، ما نبقاش نتفرج فيه. صراحة ما نجحتش فيها يعني 100% في هاد 10 ايام. صراحة تفرجت واحد اربعة ديال المرات، المهم تفرجت واحد نقولوا حنايا واحد 3 السوايع ولا. دابا غادي نزيد نزير راسي اكثر في الناحية ديال اليوتيوب. مؤخرا يعني ولاو كيجوني الدراري كيقولوا لي راك غبرت في les réseaux sociaux. دابا عاد بنادم عاد بدا ولا كيقول ما عرفت فين راه واحد خونا كان مصدع لنا الراس. صراحه واحد النعمة اللي هي كبيرة ديال انه تكون ديال راسك، انه تبقى تفكر في داكشي اللي كيهمك انت. ماشي ضروري تعرف شنو وقع في العالم، شنو داير هذا وشنو داير فلان وفين غادي فلان وشنو. صراحه يعني واحد الحاجة اللي هي زينة كتخليك انك ت concentrer راسك وتعاود تراجع راسك، وكتلقى داك الملل. الملل في حد ذاته واحد الحاجة اللي زينه، واحد النعمه.